لا بيها قير ولا بودي، بس المراية قبال. ولك هذا عليه المن اشترى السيارة؟ ما تقول لي المن؟ مرضتوني، خبرتوني انتم، مرضتوني ابوي. ابوي ابشرك، اشترى السيارة وانا عطل. عطل؟ إيه. عطل؟ وين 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 وين؟ عليوي عليوي عليوي، الحق ما يسمع. ايش بيه؟ ايش بيه؟ سيارة عاطلة، ابوك هم عطل، وش انت من سيارتك؟ اي. وين؟ كم؟ جايب مولد هريس. حمود حمود، ابو شاف ابوي طاح. استعجل استعجل. ولك هذا هو كان جايب لي سجوسة. شغل شغل شغل. عروسه طاحت، طاحت عروسه كلها. بلله بلله. خير، ايش بيه الحجي؟ دكتور بالبيت وحده وقع. المن جايبين المستشفى؟ هو المستشفى ايش فيه؟ بس حب وجع راس. جا وين اوديه؟ للسمكريه؟ اخذ الحي الصناعي؟ وليش مخليه بعربانه؟ ماكو سديات، هي وحده مفلشه وجبنا هاي. هذا الحج ما تفيد شغلته، تعبان، لازم تجيبونه للعياده. يلا ناخذه العياده، جا شو نسوي؟ نتوكل على الله. يلا يلا يلا، خلنا نروح للعياده نفتح خوش بيها فلوس. الله يساعدك حجي. هلا مرحبا هلا. ما اعطيتنا اخوي باص، رحمه على والديك. رقمك 63 عمي. شو القضية؟ ادري بالك علينا. الدور الثاني والله. بيش هو الباص؟ باص ب 15. هاك هاي 25 ومشينا المعاملة رحمه جيب لامك. جيب خدمتك. إيه. يا رقم صرنا؟ رقمك واحد ان شاء الله. كل زين، رحمه الله. انا ما يجي الدكتور ان شاء الله. هسه راح اجيب الشاي بوجهي. تجيبه جيبه، يلا استعجل استعجل. يا الله، الدكتور وين رقم واحد؟ اهلا ابوي. سلامات سلامات، ايش بيه الحجي؟ خلوه على السديه، خلوه على السديه. يلا دواكم الله، على كيفكم وين الحجي، على كيفكم وين الحجي، ديروا بالكم عليه. خر له راسه، خر له راسه هناك. قلبه قلبه، خر له راسه بعد روح. اي عاش ايديه، على كيفكم وين الحجي، على كيفكم وين الحجي. اي خليه هنا. يلا شوية اعطونا مجال، اعطونا مجال من رخصتكم. سد الباب ويا سد الباب. قول أربعة. قول عيو. عيو. قول ويو. ويو. اخوي انت ابنك كبير؟ اي دكتور. حجيكم حالته تعبانه ويراد له علاج قوي، انا راح اوصف لك العلاج. ايه. هذا العلاج ما موجود بس بالصيدليه مالتنا، تعرف هذا العلاج ما موجود بس بصيدليتك؟ اي، لان نجيبه من الخارج احنا. تعال خل اكتب لك العلاج على مود تجيبه من الصيدليه جوا وتجيبه لي باسرع وقت. هذا علاجنا سويسري احنا، علاج مرغوب وحاليا قوي. روح لي جيب لي اياه باسرع وقت، مو تاخر. صار دكتور. هاك دكتور. جبت العلاج؟ روح صيح للمضمد، روح صيح لي على ما اوصف لك اياه. دكتور هذا المضمد. السلام عليكم. عليكم السلام. شوف للمريض، روح شوف للمريض. صار. شوف اشيري، سد الباب وياك. يا الله، اخذ هذا العلاج طيل الحجي. يلا, يلا. وين العلاج؟ يلا شبابنا رجعونا لي ورا، رجعونا بلا زحمة الثاني. يلا رجعنا. يلا اخوتي. يلا سجاد شوف شغلك. صار دكتور. هذا المغذى علقه، وهذا الابرتين بالوريد. صار دكتور. اضربهن. عمي انتم لا تاذونا، رحم الله والديكم، خلونا نشتغل. اي اضربهن فد مره. صار دكتور. يلا خلي يرجعون الجماعه. يلا اعتمدوا علي، ماكو شغل. عندي شهادة طبية مال الهند وعندي الماني، انواع واشكال، ما عليه. بس لا ما تبونه. ارجع عمي، ارجع، مالك شغل بي. ابوك شعلي عدل، كل شيء ما بي. هذا العلاج السويسري اصلي، مالك شغل، بس ارجع اللي ورا. يلا اخوتي، اي شد لي اياه، شد لي اياه، علقي علقي، دير بالك على الحجي، دير بالك على الحجي. صار دكتور. يلا يلا اخوي. صار دكتور. يلا هاي قطرات مال عين، وهذا انه ابر اضربهن هسه ذنياهن على الميز. العلاج اللي يمك اللي اعطيتك اياه كله انطيه ماشي الحجي. دكتور. يلا اخوي استعجل لي. صار. دكتور دكتور، ابونا ظل يهتد. ايش بيه؟ ظل يهتد. اعطيه وضع طيران. ادري هو سامسونج. خير ان شاء الله الحج، ايش بيه؟ ان شاء الله ما بي شيء. سلامات حجينا سلامات، بس وخر عني شوي من رخصتي. سلامات حج سلامات، هذا والدكم تعبان، يراد عملية شوية، وضعيته مو تمام. شو تكلف؟ يراد عملية، بس العملية تكلف، يعني ضربة الإبرة 5، المغذ ب5، كبسة الجهال ب5، باص ب15، حلقوم للأطفال ب20، يعني يا كلها 5 ملايين. ما تعطينا مليون وتاخذه؟ لا لا لا، اخذه ببلاش. يلا مشينا. ادري راح يرجعني زليخه.